وجل. اقسم بالله العزيز الجبار ان محمد السادس صهيوني خبيث. نشرت لكم بعض الرسالات التي كانت منشورة في الجريدة الرسمية. حاكم المغرب يهنئ المقيم العام على قتله للمغاربة. اول خطوة داروها تيستهدفوا المرضى المغاربة اللي مسكين خاصو شوية ديال الدم، تيديروا ليه الدم فيه السيده. اليوم اكون او لا اكون، من الاخر. وتنقولها وتندعو كل المغاربة الاحرار ان يساندوا الاخوة الصحراويين، وتنتمنى من الشعب الجزائري يساندنا حتى نحمل السلاح. اليوم ما بقاتش سلمية سلمية، نتمسوا في الاراضي ديالنا. التاريخ قرانا انك تجيب الاجنبي العسكر تدخلوا لبلادك، فقدتي السيادة البلاد ديالك. جاء مستعمر جديد ومن حقنا. ابن المغرب هذا يكشفه قاضي، على كل حال هو قاضي، هذا تم طرده من المروك بسبب.